مرحبا بكم الكل. واليوم بالنسبه لي انا نهار تاريخي، نهار كبير ياسر، على خاطر هذه حكايه معناها نخمم فيها عندي برشا. احنا اليوم نحتفلوا باليوم العالمي للغه الام، معناها اللغه اللي نحكيو بها واحنا صغار واللي حلينا عليها عينات. واحنا نقولوا لغه على خاطرها لغه مكوناتها تعطيها اللغه. كي جيت نشوف شنو صاير في البلدان الاخرين نلقى اللي حكايه تقدير الناس للغات وعلاقه الناس باللغات هي اشكاليه اجتماعيه وساعات سياسيه كما فكرها شويه قبيله رمزي في العالم اجمع. احنا هنا في تونس نحكي وكاين عليها نتخيلوا اللي هي حاجه خاصه بتونس، اما هي مش جالي دير مشكله، الرياليتي ماهيش مشكله، هي واقع موجود في العالم اجمع. العائله تبشبش وتعشعش وهو يفشفش، ترعرع تحتح وبطبط ولا يتمتم يجغجغ يبغبغ ويوكوك، زاد بحبح وبقبق وتمصمص في البانو وامه خارق عليه تقبقب وتكنكن وتطبطب على الظهر. اللي باش نعملوه هو انه باش نعملوا قواعد لغويه معناتها كيف تاع اورتوغراف تاع جرامير تاع ليكسيك معناتها دونك كيفاش باش نستعملوا قواعد اللي نضبطهم اليونسكو للستاندرديزاسيون تاع اللغات الافريقيه عام 78. هذا هو. عبارة أخرى هي عندك شيء عندي. وترمز الحاجة نص الباس ولا مش مقنعة. مثلا الحانوت هذه أسوامها باهية أما حوايجها يعطيك شيء عندي. والظاهرة عبارة دز تخطف. يعني الوضعية مش باهية أما طفي ضوء. الأخبار نتاعنا هما أمي سيسي، المعزة المعزوزية، ولد البير السحري، والكتاب الرابع قريب يخرج توا اسمه الفكرونة وولد السلطان. وهما كل قصص من تراثنا معناتها مختلفين من بلاصة لبلاصة، معناتها كل عائلة كيفاش تحكيها، ما حبينا نلموا هكا القصص هذوما اللي وقت اللي كنا صغار نسمعوهم. C'est ça. Je vous le lis d'abord en sicilien et après je vous le traduis. Il disait un popolo diventa povero e servo quando ci arrobano la lingua dotata di pace e perso per sempre. Que ça veut dire un peuple devient pauvre et esclave quand on lui vole la langue de ses parents. Ce peuple est perdu à toujours. C'est là le pouvoir d'une langue. Et en Tunisie, existe officiellement un système bilingue, on dirait trilingue en réalité, qui fait partie de l'histoire de ce peuple, bien sûr. Alors pourquoi ne pas rendre une langue officielle les Tunisiens comme le voudraient certains? Cela ne veut pas dire, à mon avis, qu'ils doivent substituer l'arabe classique parce que cela représenterait une perte. Chaque langue a sa valeur, son rôle à jouer et toutes les trois peuvent parfaitement cohabiter. سلام عليك يا لسان تاع الجزيرة، لسان صبيح تاع المالتين، انت بس هو لسان تاعنا، بيك نصابوا فرحانين. تصور كلكم فهمتوها. عسلامة يا لسان الجزيرة، اللسان هو اللغة معناتها في المالتي. في حين انه اذا كانت تدرس وثائق الارشيف، خاصة وثائق الارشيف، ونقول وثائق الارشيف لان مكتوبة اغلبها بالدارجة، تخرج باستنتاج انه التونسية لغة قائمة الذات، فيها نحوها وصرفها ومعجمها وألفاظها واللي ما تلقاهاش في لغات أخرى، أو تلقاها تبنات جزء من الألفاظ والمصطلحات الواردة عليها من لغات أخرى وبأسهل طريقة ممكن. اللغة جمال، اللغة هندسة فكرية ولغوية حسية إنسانية في علاقة مع الطبيعة، مع التاريخ، مع الذاكرة، مع الشخصية، خاصة في بلاد صغيرة كيف بلادنا هذه. المسألة الثقافية مسألة أساسية في الهوية، ومعركتنا اليومية هي الحفاظ على النغمات التونسية. عرف اللغة والفرق بين اللغة واللهجة، قولوا إن هي مش علمية بكل، كل لغة هي لهجة عندها علم وجيش. ما تماش فكرة لغة صافية هذه أسطورة ولا خرافة. ما تماش كما عبد بقايا نتاع كواكب، كل لغة هي بقايا نتاع لغات أخرين. ولذا باش نعرفوا التونسية شنو نشوف شنو ما باش مكونة، شنو مكونات،
شنو ما البقايا نتاعها، شنو ما الشظايا، شنو ما الفتات اللي مكونه منه. الفقر عمرك ما تخزر له، واللي معاه الدنيا ادعي له، واذا تشوف عواش صفق له، واذا تشوف الظلم جري له، وكي يجيك الكف تبسم له، وابعد على الشر وغني له. كان ضميرك نامش خير له، خليه راقد ما تنادي له، واللي مصدق ما تفسر له، واللي جاهل ما تقري له، واللي فغم ما تقطر له، واللي ما تربي وكيله.